يعد مركز حراسة المرمى من أهم المراكز في تشكيلة أي فريق، إذ يشكل حارس المرمى نصف الفريق إن لم يكن مساويا للفريق بأكمله، خصوصا إذا حافظ على شباكه نظيفة، ويعتبر هو آخر خط دفاعي وآخر أمل للفريق ضد أي هجمة أو تسديدة تشكل خطرا على المرمى، وقد تتوقف نتيجة أي مباراة إما فوز أو خسارة على حارس المرمى. ونذكر على سبيل المثال انفراد اللاعب الهولندي آريان روبن ضد الحارس الإسباني إيكار كاسياس في نهائي مونديال 2010، والتي أنقذ كاسياس المنتخب الإسباني من هدف محقق، وكان له الفضل في تتويج إسبانيا باللقب لأول مرة. وكذلك إنقاذ الحارس الإيطالي دينو زوف في ربع نهائي مونديال 82 في الدقائق الأخيرة من رأسية المدافع البرازيلي أوسكار، واستطاع صدها وهي على خط المرمى تماما، وكانت البرازيل يكفيها هدف فقط للتأهل، لكن بفضل زوف تأهلت إيطاليا وأحرزت اللقب بعدها. وقد مر في عالم كرة القدم في فترة السبعينات والثمانينات أسماء حراس مرمى بارعين كالألماني سيب ماير والروسي رينات داسايف، وفي فترة التسعينات الدنماركي بيتر شمايكل والألماني أوليفر كان، وفي الألفية الثالثة أمثال الإيطالي جان لويجي بوفون والإسباني إيكار كاسياس والألماني مانويل نوير وغيرهم الكثير. لكن كان هناك واحد من أعظم حراس المرمى في تاريخ كرة القدم قديما وأبهر العالم بتصدياته وأدائه، إنه الروسي ليف ياشين والملقب بالعنكبوت الأسود. حين تسأل أي روسي من هم الأبطال القوميون في بلادكم، ستكون الإجابة كالتالي: يوجد الكثير، ولكن أبرزهم شخصان، وهم رائد الفضاء الروسي يوري غاغارين والحارس الأسطورة ليف ياشين. ولد ياشين في مدينة موسكو في أكتوبر من عام 1929، وعمل خلال مراهقته في مصنع لإنتاج الأسلحة خلال فترة الحرب العالمية الثانية، وبدأ ممارسة كرة القدم لصالح فريق المصنع، وقد لفت أنظار فريق دينامو موسكو فقام بضمه إلى صفوفه في عام 1950 وهو في 20 من عمره. لم تكن بداية ياشين في النادي جيدة، مما اضطر بأن يلعب لصالح فريق الهوكي على الجليد كحارس مرمى، والذي قدم فيه أداء رائعا، وتوج النادي ببطولة كأس الاتحاد السوفيتي للهوكي في عام 1953. وبسبب أدائه فقد تقرر ضمه كحارس مرمى لفريق كرة القدم في النادي في نفس العام. عرف عن ياشين بخروجه عن الطريقة التقليدية لحراس المرمى في زمانه، والتي كان معظم الحراس لا يتحركون بعيدا عن مرماهم، فكان أول من بادر إلى الخروج من مركزه ليقطع الكرات من المهاجمين، وكذلك التقاطه للكرات العرضية العالية التي تنتهي بيده أو خارج منطقة الجزاء نتيجة قبضته المميزة والمحسوبة بدقة. عدا عن الحركات البهلوانية والقفز السريع لصد الكرة، وقد تميز بصده لركلات الجزاء مما يعطي للمدافعين اطمئنان أكثر، وكان يفرض سيطرته على المدافعين بشكل مطلق، ويمارس دور القائد من منطقته في الملعب كتحفيز وتنظيم وبداية للهجمة. وسبب تسميته بالعنكبوت الأسود لأنه كان يرتدي لباسا كامل السواد في معظم مبارياته ولقدرته الهائلة على صد الكرات. وقد تم استدعائه للمنتخب السوفيتي في عام 1954، وكان له دور بارز في تحقيق المنتخب ذهبية أولمبياد ميلبورن بأستراليا في عام 1956، وكذلك تتويج المنتخب بلقب أوروبا في البطولة الأولى التي أقيمت في فرنسا في عام 1960. شارك ليف ياشين مع منتخب بلاده في 3 نهائيات لكؤوس العالم أعوام 58 بالسويد، و62 بتشيلي، و66 بإنجلترا. وكان أفضل مركز يحققه المنتخب هو المركز الرابع في مونديال إنجلترا بعام 1966، وهو الحارس الوحيد في العالم الذي فاز بجائزة البالون دور والمعروفة بالكرة الذهبية في عام 1963، والتي كانت محتكرة على المهاجمين في الأغلب، وقد اختير كأفضل حارس في أوروبا في 9 مناسبات. لعب مع المنتخب السوفيتي في 75 مباراة ودخل مرماه 70 هدفا، ولعب مع فريقه دينامو موسكو في 326 مباراة، وقد حقق الفريق 5 ألقاب للدوري و3 ألقاب في الكأس، وحافظ على نظافة شباكه في 270 مباراة، وتصدى ل 150 ضربة جزاء طوال مسيرته الكروية. وقد اهتمت به كثير من الأندية الأوروبية الكبيرة للتعاقد معه، ولكن نظام البلاد في موسكو حينها لم يكن يسمح باللعب لأي لاعب سوفيتي خارج البلاد.
استمر ياشين باللعب مع المنتخب والنادي حتى عام 1970 حيث قرر الاعتزال، وقد أقيمت له مباراة اعتزال في عام 1971 في موسكو بحضور 100,000 مشجع، وشارك في مباراة الاعتزال العديد من نجوم الكرة العالمية حينها، ومنهم بيليه وبوبي تشارلتون وأوزيبيو وفرانس بيكنباور. لكن الأقدار خبأت لهذا البطل نهاية مأساوية، حيث أصيب ياشين في عام 1986 بمرض التهاب الوريد الخثاري والذي يصيب الساقين، وقد عانى كثيرا وأدى إلى بتر إحدى قدميه. وبعد 4 سنوات في مارس من عام 1990 توفي ليف ياشين في عمر 61 بعد عملية جراحية غير ناجحة في قدمه، وكان أيضا يعاني من مرض سرطان المعدة، ودفن في موسكو مسقط رأسه. وتكريما له فقد شيد باسمه ملاعب كرة قدم، وأقيم له تمثال أمام ملعب فريقه دينامو موسكو الذي لعب له طوال مسيرته الكروية. حصل ليف ياشين على العديد من الجوائز والأوسمة خلال حياته، وحصل على لقب أفضل حارس مرمى في بلاده في 14 مناسبة، وقد تمت تسميته من قبل الفيفا بحارس القرن العشرين، وكذلك اختير من ضمن أفضل 100 لاعب في التاريخ. وقامت مجلة فرانس فوتبول بعام 2019 بتخصيص جائزة سنوية لأفضل حارس مرمى في العام، يقام من خلال حفل سنوي، وكان أول من فاز بالجائزة هو الحارس البرازيلي أليسون بيكر في عام 2019 والحارس الإيطالي دوناروما في عام 2020. قال البرتغالي أوزيبيو عنه بعد وفاته أنه عندما كنت أستعد لتسديد ضربة الجزاء في مباراة تحديد المركز الثالث والرابع في مونديال إنجلترا بعام 1966 كنت أشعر بالارتباك من أنني أقف أمام حارس عظيم كليف ياشين، مما استدعى بأن أقوم بتسديدها بقوة حتى لا يتمكن من صدها. فرض ليف ياشين أسلوب جديد في حراسة المرمى، فقد حولها من طريقة الحراسة التقليدية والتي لم يكن الحارس يترك منطقة الجزاء إلى طريقة حيوية وحاسمة، وكذلك ممارسة دور القائد في الملعب من ناحية التحفيز والتنظيم للاعبين. وأصبح واقع حراسة المرمى في وقتنا الحالي يعيد الاعتبار لهذا الدور، وبات هذا المركز ينافس باقي اللاعبين على أعلى الأجور والصفقات، وكذلك محل اهتمام وأهمية لجميع الأندية والجماهير. وقد يعود الفضل في تأسيس هذه القواعد إلى الأسطورة ليف ياشين.